السلام الذي يؤسسه القرآن سلام حقيقي، ليس سلاما مزيفا ولا سلاما مزركشا ومزينا بعشرات الدعوات، وحين تنظر فيها تجد بأنها فارغة، فرغت من محتواها ومن أصلها وأسسها. أن يستسلم العبد إلى خالقه أمرا ونهيا وحكما وقضاء وقدرا، فلا يجد أي شكل من أشكال النزاع أو الخصوم في داخل عقله أو ضميره بما يحكم به الله سبحانه وتعالى، لا في أحكامه القدرية والكونية ولا في أحكامه التشريعية. هنا يبدأ السلام. ولكن لنا أن نتساءل: ما العلاقة بين السلام وبين هذا الكلام عن ليلة القدر في سورة القدر؟ إذا أردنا أن نكشف العلاقة علينا أن نربط أولاً بين أول آية في السورة وبين آخر آية. أول آية قال إنا أنزلناه القرآن، وآخر آية وصف فيها ليلة القدر التي أنزل فيها القرآن فقال سلام هي حتى مطلع الفجر. ثمة علاقة واضحة بين القرآن الذي هو يؤسس للسلام ويصنعه ويدرب العالم عليه تدريبا حقيقيا وليس مزيفا أو مصطنعا، وبين هذه الليلة المباركة تصالح مع ذاتك والسلام الداخلي الذي تبحث عنه، وهو لا يسكن بعيدا عنك، ولا تحتاج أبدا لأجل أن تشعر به أن تدخل عشرات الدورات أو تقوم بعشرات التمارين المختلفة لتشعر بمعنى السلام. السلام موجود في داخلك، السلام موجود في فطرتك السليمة التي تراكمت عليها عشرات الطبقات المتكاثفة والكثيفة من غبار الانشغالات بالأمور الدقيقة المادية التي أذهبتك بعيداً عن ذاتك وقلبك وإحساسك. ليلة القدر توقظها فيك أن تمد يد العون والبر والعطاء والسخاء للأقارب والأهل والجيران والمعارف والفقير والمحتاج والذي لا يحتاج، وتتعلم كيف تدخل السرور على من يحتاج إليه. ألا يدخل ذلك في قلبك السلام؟ وبعض الناس يسألك: هو ليلة القدر نخصها بالدعاء وتلاوة القرآن والصلاة والقيام، أم نخصها بالبر والإحسان إلى الوالدين والأهل والجيران والأقارب؟ من أين جاء ذلك الانفصام حتى تفرق بين شيئين لا يمكن أن تفرق بينهما؟ القرآن الذي تقرأه وتتقرب به إلى الله جل شأنه وتريد أن تحصل على الأجر بتلاوة حروفه وكلماته يأمرك، يحضك على البر والعطاء والسخاء. قيامك بين يدي خالقك تذكرك بأن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر فتبادر بإصلاح ذات البين. ليس ثمة انفصام ولا انفصال في حياتنا ولا في تشريعاتنا ولا في تحرينا لليلة القدر بين تلاوة القرآن والصلاة والقيام وعمل البر والإحسان. كلاهما يمشيان جنبا إلى جنب، فبالله عليك لا تفصل بين توأمين لا يمكن أن ينفصلا، هما كما هما يكونان مع بعضهم البعض. كتاب وصلاة وزكاة وصيام وعبادة تحثك على كل عمل الخير، بل هي تؤسس فيك عمل الخير وعمل البر والخير والإحسان. ما هو إلا التعبير الحقيقي الحسي المعنوي عما آمنت به وقرأته وقمت به لله في صلاتك وفي سجودك وركوعك، فأنى لك أن تفصل بينهما حتى نفهم ونستوعب إلى أي مدى ابتعدنا عن التعاليم الحقيقية لهذا الكتاب الكريم، حتى بتنا نفصل بين أمرين لا يمكن أن يفصل بينهما ولا يمكن أن يفرق بينهما ولا يمكن كذلك أن يوازن بينهما في الأجر
والثواب أيهما أكثر؟